السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. من كام سنة كده قديما، يعني واحد اسمه مالتوس قال لك ايه؟ ان البشرية بتتضاعف آه، كل 25 سنة الضعف. يعني مثلا مليار، بعد سنة، بعد 25 سنة هيبقى 2 مليار، بعد 25 سنة هيبقى 4، بعد 25 سنة هيبقى 8، 16 وهكذا الضعف يعني. فقال لك ان كده هيبقى في خناقة بعد فترة على الموارد اللي هي المية والاكل والكلام دوت. طبعا هو الكلام ده من زمان بس ده بيحصل دلوقتي. المهم يعني ان جه قال لك ايه؟ لازم نخفف من عدد البشريه شويه. بس هنخفف منهم ازاي؟ قال لك خلاص احنا نخلي الناس تبطل خلفه، يعني اتنين حلو قوي، وبعد كده ياخدوا بقى وسائل تنظيم الاسره ولا مش عارفه ايه. جه ناس تانية بعديه قال لك ايه؟ لا احنا هنعقمهم. وجت الصين والهند اللي هم اكبر تعداد يعني في العالم، بس الكلام ده قديما يعني. عقموا الناس اجباري، يعني كان مثلا الموظفين يعقموهم، الناس اللي ايه يقدروا يعقموهم عقموهم يعني. وعقموا عدد كتير، يمكن مليون وشويه ويمكن اكتر كمان. بس كده برضو مش قادرين يحدوا شويه من المواليد على مستوى العالم. طبعا برضو الناس ما شاء الله عماله تخلف تخلف. طيب هيعملوا ايه؟ كده هيبقى الموضوع الاكل والشرب اقل بكتير من الاحتياجات. فجت من هنا فكره بقى المليار الذهبي. ناس بقى تانية طلعت علماء ولا مفكرين ولا ايا كان، ايه يعني القابهم مش عارفه. قال لك خلاص احنا نمنع المعونات اللي بنديها للفقراء. يعني الناس تجوع فتموت من الجوع، خلاص تموت يعني. وناس تانية قالوا لك طب ما خلاص، طب ما هي الابادات حل برضو. وناس تانية قالوا لك طب خلاص، طب ما احنا نعقد موضوع الجواز شوية، يعني نصعب الجواز. قال يعني هو كده متسهل؟ ولا هم يمكن قصدهم على الايام دي؟ مش عارفة. نصعب مواضيع الجواز شويه، يعني بحيث ان الشاب عبال ما يجي يتجوز يبقى في الخمسينات، فما يلحقش يخلف غير طفل ولا اتنين بالكتير، لان خلاص هيبقى عمره الانفرادي انتهى هو واللي هيجوزها يعني. كل واحد قال فكره ما شاء الله. وفي ناس تانية قالوا لك لا، واحنا نجوزهم اصلا ليه؟ ما هم برضو شغالين ما شاء الله يعني، مش عارفين يعملوا مع البشريه ايه. قال لك لا احنا ما نجوزهمش اصلا. الله، هي هتمنع الجواز يا عم الحاج ازاي؟ قال لك عادي، ما هو في بديل للجواز. ايه هو بديل الجواز يعني؟ قال لك المثليه. ما شاء الله الناس دي افكارها كانت فظيعه يعني. وبكده ما فيش خلفه، ان ست وست وراجل وراجل، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم يا رب. ومش هيبقى في خلفه كده. يا ما شاء الله، افكارهم كلها في الارض يعني. اللي يقول لك اباده، واللي يقول لك تجويع، واللي يقول لك مثليه، واللي يقول لك مش عارف. وناس ثانيه قال لك طب ما احنا ننشر الفيروسات، واللي عايز يطعم ياخد تطعيم، التطعيم ده فيه عقم. واللي ينجي من الفيروس، اللي ينجى من الفيروس يطعم وياخد عقم. يعني يا ميت كده يا كده ما بتخلفش، عايش ما بتخلفش، يا اما ميت من الفيروس. طب هيحطوا لهم الفيروس ده في ايه؟ قال لك هينتشر بقى عن طريق اكل شرب جو ايا كان. خدت بالكم كنت يعني ان يعني موضوع الكورونا ده ما كانش كورونا ده ولا ايه؟ ما اعرفش، انا سمعتها مهم كده ان هم ممكن يعملوا فيروسات وممكن تقضي على بعض البشر، واللي هينجى منها نقول له يلا اطعم، فيطعم فياخد عقم، تطعيم عقم يعني. فايه ده بقى؟ يعني تحس ان كل اللي هم بيقولوه اصلا بيتنفذ على على ارض الواقع، اللي هي تجويع، فيروسات، ابادات، معونات، مفيش، كله بيحصل دلوقتي. طيب ماشي، وبعدين انا نفسي افهم يعني الناس اللي فكرت في ان لازم نحد من البشريه لحد ما نبقى مليار بس. قال لك هم يعني مليار بس ليه؟ عشان دول يبقى ايه؟ صفوة القوم بقى، علية القوم، اللي هم هيبقوا اغنياء اصحاء، دول اللي طلعوا من وش القفص، والباقي كله مات بقى. بس احنا دلوقتي 8 مليار وشوية فكة، هتقضي على 7 وشوية فكة، وتخلي مليار واحد؟ ده هو ازاي؟ انا لما فكرت في الموضوع ده شوية لقيت ان ايه، مليار واحد يعيش مكان 8 مليار هيبقى الدنيا فاضية. يعني مليار يعيش على الكوكب كله، المكان هيبقى فاضي. يعني هتحس ان في اسره ممكن تمتلك حي بحاله هتعيش فيه لوحدها. طيب فده من ضمن عيوبه ان هيبقى في فراغ كده في العالم. مش هيبقى، هيقول لك لا طب ما انت هتاكلوا الاكل بتاع ال 8 مليار وهتشربوا شرب 8 المليار. يعني المليار الواحد هيقضي او هياخد كل اللي كان بياخدوا الثمانيه دول. فبرضه لقيتها من عيوبها الهو اللي هنبقى فيه. مش هنبقى، لا انا مش تبع الثمانيه، انا مش تبع المليار، انا تبع السبعه اللي هيبقوا فيه. في حاجة تانية، ان السبعة دولت ماتوا، فيهم ناس بقى علماء، وفيهم ناس منتجة، وفيهم ناس بتزرع، وناس ماتوا. طب انت المليار اللي بقيته ده هم الاغنياء. معلش، الاغنياء هتنزل تزرع بقى الاراضي، والاغنياء بقى هتنزل تخش لك المصانع تشغلها لك عشان تلبس.
طب ولو كان الغني صاحب المصنع، طب ما هو الناس اللي بتشتغل عنه هي الطبقه، الناس اللي بتشتغل عند صاحب المصنع مثلا، هنفترض ان في مصنع ملابس مثلا، صاحب المصنع هو الغني اللي اتبقى من المليار. السبعه اللي بيشتغلوا في المصنع هم السبعة مليار. فانت موتت السبعه دولت، فمين هيشتغل لك في مصنعك؟ مين هينزل يزرع لك ارضك؟ ولا كل ده هيبقى ذكاء اصطناعي يمكن قصدهم؟ وبعدين في حاجه تانية، هم مش كانوا بيقولوا طلعوا المريخ، وان كوكب المريخ ده آه في امكانيه ان يبقى فيه حياه، وعمالين يبحثوا في الموضوع ده. طب ما يشغلوا نفسهم ويشغلوا مخهم على الموضوع ده، ويروحوا بقى يودوا المليار الذهبي اللي هم عايزينه ده يسكن هو على المريخ، ويسيب لنا احنا الارض الوحشه ديت اللي ما فيهاش موارد. يعني المفروض يفكروا في تفكير تاني، يا اما يطلعوا هم المريخ، يا اما يحلوا مثلا. هم ايه زعلانين ان الميه هتخلص؟ طب ما البحار ما بتخلصش والمحيطات ما بتخلص، ما يحلوا مياه البحر المالحه دي، يمكن دي تقضينا. ما يشوفوا وسائل تانية للزراعة، حاجة تخلي الأرض مثلا تنتج في السنة، بدل مثلا ما هي بتنتج مثلا، ما اعرفش بتنتج قد ايه، بس هلنفرض يعني طن بطاطس، لا تزرع مثلا في السنة 100 طن بطاطس. هم مش فالحين ذكاء اصطناعي وتكنولوجيا وعلم، هم فالحين في الحاجات دي، في ان هم يخربوا الدنيا ويصنعوا ما يأذي البشرية. طب ما تصنعوا بقى بالعلم بتاعكم دوت حاجة تفيد البشرية، حاجه تنفعنا، تخلي لنا الميه تقضينا مهما كترنا، وتخلي لنا الارض تطلع محاصيل مهما كترنا. لك تخلي المريخ ياخدكم يستحملكم لكن اصلا لو فضل المليار اللي هم بيقولوا عليه دوت، هو هيحتاس والله، لانه مش هيلاقي ايد عامله، مش هيلاقي، مش هيبقى فيه ثروه بشريه، هتبقى انقضت كلها في السبعة مليار اصلا. هيبقى اللي عايش بقى شويه اغنياء ومرفهين، هياكلوا، هيموتوا بقى من ان هم ما بيشتغلوش وما بينتجوش برضه. فيبقى كده كده الشخص اللي فكر في ان يبقى في سبعة، في مليار واحد بس على وجه الارض وهم اغنى الناس او افضل الناس، يعني لا بالعكس، انت كده يعني انت كده قضيت على المليار برضه، بس الخطوه اللي بعد كده. وكل تفكيرهم في ان هم يبقوا سبعه، ان هم يبقوا مليار واحد بس ويقضوا على السبعه، كل التفكير دموي، كل التفكير سيء جدا. محدش فكر يعني فكره في ان لا نخلي الموارد هي اللي تقضينا، مش احنا اللي نتخلص من الناس عشان الموارد مش مقضيه. يعني مش قادره افهم هو التفكير وصل بيهم مرحله غبيه. الناس اللي عملوا نظريه المليار الذهبي دماغهم مش ذكيه. يعني انت كان افضل لك تفكر تفكير تاني في ان ازاي تنتج انتاج او تزرع زرع او تخلي لنا ميه تقضينا، مش انك تقضي عشان انت ما عندكش فكره ولا علم تكتر بيه الموارد اللي عندك. الموارد فعلا محدوده، بس انت يعني العلم اللي وصلوا له لحد دلوقتي والتكنولوجيا بتاعتهم والمهلبيه دي ما عرفتش تخليهم يكتروا الموارد وتستحمل البشريه دي. وبعدين كده كده في تحديد نسل، وبعدين انتوا جايين تتكلموا على ايه؟ ده الصين والهند دول لوحدهم دي مليار ونص ودي مليار ونص، ده دول لوحدهم دول عالم تاني، يعني كوكب لوحدهم. يعني لو هتتخلص من مين ولا مين؟ فبلاش التفكير الدموي انك هتتخلص من الناس، لا خليك تقول هعمل حاجه تقضي الناس. اتمنى ان هم يفكروا كده، بس مفيش ولا واحد يتكلم على انه هو هيعمل كده، كله بيتكلم على انه اباده، تجويع، فيروس، تعقيم، اي حاجه، المهم ان هو يتخلص من البشريه باي طريقه كان. في حتى واحد قال ايه، معلش ان الحاجات دي بتوجع القلب بس في ساعتها، بعد كده بس بعد كده هتفيد البشريه. يعني الابادات والتجويع والفيروسات هتوجع لك قلبك انك بتشوف ناس بتموت، لكن بعد كده انت هتبقى مستريح لما تلاقي نفسك من المليار. قال يعني احنا هنوصل للمليار. على العموم الحمد لله رب العالمين، ربنا يهدينا ويهديكم جميعا وربنا يستر، ومش عايزين نبقى من المليار اصلا. اتمنى ان انا اكون من السبعة المليار. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.